طالع مصاري وشو بيزيد معه؟ اللي بيزيد معه بيصرفه على البيت. لك اختي شو غلطنا معك؟ نحن هو كله سؤال ورد غطاء، ما مش الله معك، مع السلامة. ايه مع السلامة، الله معك. شو هالعالم هي؟ كان ما في غيرهم بالبلد. لا يا ستي، البلد مليانة ناس وعالم. هي رقم ثاني. الو، الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية. أنا عم أحكي معكم لأنه في يعني كذا شغلة بدي أسألكم عنها. بنتي نور الله يسلم لكم ضايعة ضايعة، إيه يعني العلامات الفارقة. بنت كتير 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 ذكية وحلوة حلوة حلوة كتير كتير، بتعطي على نانسي شوي، وهي لابسة يعني بنطلون يمكن له شيء بس ما متذكر تمام. عمر ابني قافل موبايله بقى، إذا كانت عافيتكم، إذا كان بتعرفوا وين موجود، إذا بتخبروه لأنه عاوزه كتير. إذا ما بتعرفوا مو مشكلة، بس إذا كان يعني بدي أسألكم إذا في حواليكم شغل إلي. شو عمو؟ أنت صغيرة كتير. هاتي الماما، هاتي الماما. بابا، البابا. لك يا صالح، من شان الله تترك التليفون من ايدك، صار لك ساعتين شاغله، بركي حدا اتصل فينا. إذا بدك تحكي مع عمر احكي معه على الموبايل، هو مو قافله. لك إذا ما عنا صفر شو أعمل؟ طلع اتصل من الدكان، خايفة عمر أو حدا يدق لنا يا رجال. ويدق لنا؟ أنو ألزام؟ ندور على بنتنا ولا حدا يدق لنا؟ كيف عم تفكري؟ والله ما بعرف. ألو مرحبا، مرحبا يا أختي، كيفك؟ الله يخليكي، في كذا شغلة بدي أسألك عنها. بنتي نور، بنتي نور ضايعة وعلاماتها الفارقة، حلوة كتير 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 وذكية. وأنا شو كنت عم بقول يا ساندرا؟ عم بقول يعني أبوكي، هي عم أبوكي عم يشتغل، والشغل مو عيب مثل ما بيقولوا. دخلك شو عم يشتغل أبوكي؟ دكتور. بفيق مع بكرة الصبح، بيلبس نفس المريولة، بحط نفس السماعة، بيمشي نفس الكردور. أنا والله ما بقدر عليها هالشغلة بنوب. أنا حطوني بالحبس، حبس قد المستشفى تبع أبوكي ب10 مرات وأكبر منه، مع هيك ما قدرت، ضاق خلقي، ضجت. طيب عمو، أنت شو ناوي تشتغل؟ يعني شو الشغلة اللي أنت حابب تشتغلها؟ حلو حلو هالسؤال كتير حلو. أنا أنت يا ساندرا سألتيني وأنا رح جاوبك. هيك أنا محتار كتير، ماني عارفة. قلت يا ولد روح اشتغل من كل شغلة شوي شوي، بعدين إلا ما تعجبني شي شغلة. معقول ما يعجبني شي؟ يعني أكيد مو معقول. شفتي؟ مو معقول، مو معقول بنوب. ليش؟ لأنه أنا فكرت إنه شو يا ولد رح اشتغل، ما أنا مو صار لي زمان ما اشتغلت، يعني أنا صار فيني إنه نسيان كيف بشتغل. أهم شيء إنه ما تكون الشغلة فيها تعتير ووسخ وعتالة يعني، وما تكون الفئة بكير، ما بحب الفئة بكير. وكمان إنه والله كل يوم واحد يغسل ثيابه وأواعيه، والله الله ما قالها. هلا بس اجى عمر رح قعده هون، قل له يا بابا أنا شو لازم اشتغل؟ بيقول لي يا بابا لازم تشتغل أنت الشغلة الفلانية. وأنا رح أقول له إيه هي الشغلة الفلانية، يعني الشغلة الفلانية مو أي كلام، ما تكون منيحة، لا بدها تكون كتير كتير منيحة هي الشغلة الفلانية. أنت ليش شو رأيك؟ يعني هي فكرة منيحة، بعدين أخي عمر رايح وجاي وأكيد رح يلاقي لك شغلة منيحة. إيه إيه رح أقول لك مريحة كتير. إيه سلام قولا من رب رحيم. إلا بتقول لي أخي عمر، فهمنا إنه أخوك عمر. إيه بقول له أنا بقول له لابني. صالح ليش لابس من هلا؟ والله عندي شغل، شغل يا منى، شغل عندي كومايات شغل، الله وكيلك. بس الدكتور ما بيفتح من بكير. الدكتور؟ لا الدكتور شغلته ملحوق عليها. أنا أول ما بفوت لعنده دغري بيناديلي بيصلح لي أسناني. ليش؟ مشان يفضل الزباين يعني الثاني. صالح بدي أطلب منك طلب. لك 1000 طلب مثل هذا الطلب، أنت بتأمري لك منى إن شاء الله. كان منى مفكرة في عنا نحن؟ ما في غير منى وحدة. أنت مفكرة إذا كان صلحت أسناني أنا بدي أشوف حالي عليكي؟ لا ما حزرتي، ما حزرتي بنوب بنوب. أنت كل عمرك أسنانك مثل اللولو ما شفتي حالك علي، بقى أنا هلا لما بدي صلحهم مثل اللولو. صالح من شاني ما بتروح على فيلا الدكتور عماد مشان تشوفه لعمر، عيب تروح بهذا الوقت. بعدين عمر عند أهله حقه. ليش مين قال لك أنا قلت لك إني بدي أروح لعند أهله حقه؟ لا بس أنا فكرت هيك. من نظرتك لإله امبارح حسيت. ليكي منى، انت اذا بتطلبي دمي هاد انا بعطيك اياه، عروقي بعطيك اياهم، بس الشغل انتبهها، ما حدا يردني عن الشغل. لك يا منى ما في اصعب من انه واحد ايده تكون فاضية وعواطلي، ما في اصعب منها. اشتغل اشتغل، ما حدا قايل شيء. انا عم اقول ما تروح لعند الجماعة من الصبح بكير وبس. ايه حق معك، قلت لك استنى لي شي 3 4 دقايق احسن بيكونوا. إيه. الحمد لله الحمد لله. البنت نايمة هلا بتفيقها. شو ما انتبهت. أنا وحدة أحلى. هي هي هيك لك عمي الدكتور قال لي إنه يجب أن تفرشي أسنانك بعد الطعام. شو قلت صالح؟ وعدتني ما تروح. لك وعدتك وعدتك، بس كيف بدي اشوفه لعمر؟ مانك شايفتيني عم فرش اسناني؟ ليش عم تفرشي فرشاية سيدرا؟ انا قال لي الدكتور انه لازم فرشي بعد الافطار، بعدين عم فرشي الناحية اللي ركب لي اياهم بس. ما اختلفنا، بس انت هديك فرشايتك مو هي؟ هي نفس الشيء لونها نفس. يا اخي هاي رجعتها ما عاد بدي اياها. لك لا، ليش كبيتيها؟ ما بعرف انت كيف صاير يا صالح، ما بعرف. لك شو هاد شو هاد؟ هنيك مثل هون، بلاحقونا هون وهنيك، واحد ما بيكون على غرض ببيته. صالح خلص مثل ما بدك. والله وين كبيتيها دي؟ يلا ماشي. صباح الخير. صباح النور. شو لساتكم فايقين؟ لساتكم نايمين؟ لا فايقين من بكير كتير، وكل واحد راح على شغله. ايه وانا كمان عندي شغله، انا كمان عندي شغلي لفوق راسي، انت ما بتعرفيني لسه، لسه عندي موعد مع الدكتور. يعطيك العافية، تفضل. لا معلش والله مستعجل كتير، عندي شغلي لفوق راسي. هلا هدول كلهم قديش حقهم هيك قش لفة كلهم؟ شو هنن؟ السياراتكم والمستشفى والفيلا كلها. والله يعني يا سيد صالح نحن بصراحة ما عرضناهم للبيع، يعني مشان هيك ما بعرف. خير إن شاء الله، خير إن شاء الله. بس إذا فكرتوا كنت تبيعوا، في حوالي زبون مدهن معه ماكن كتير. هلا هو عم يجمع، هو ما معه كتير بس عم يجمع وبده يلم حقهم. قولوا لي وأنا دغري بدفع لكم إياه كاش عندي كلهم. اي إن شاء الله. كيف الست منى؟ آخ آخ على منى، والله هالكتنا هالكتنا، نحن هالكينا وهي هالكتنا. عنا بنتنا نور هي الصغيرة، الله أعلم الله أعلم ضايعة، عم ندور عليها. أنا دورت عليها وعمر كمان الله يرضى عليه عم يدور عليه. قومي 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 نطي فيقيه فيقيه، قولي له أبوك بده إياك وأمك بدها تشوفك، دغري قومي قومي، أمه ناطف قلبها عليه. ليش عمر مو نايم عندكم بالبيت؟ لا تبلينا، هو نايم عندكم، لا تحطي برقبتي، قومي فيقيه لفوق، قومي نطي دغري قولي له تعال. سيد صالح ركز معي، عمر قال لي انه رايح ينام عندكم. ايه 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 هلا بقول لك، هلا بقول لك، هلا لقطة انا، بيكون الله اعلم الله اعلم هو رايح من ناح وانا جاي من ناح، يعني ما التقينا مع بعض، بجوز هيك، بجوز عنا بالبيت هو. لك شو عم يقول لك؟ شو؟ يعني ما بده يجي لعنا؟ هلا خلصت لك الفك الفوقاني، شوف. الله يسلم هالديان، والله شيء مثل اللولو طلع. هلا بتغيبني فترة وبترجع بساوي لك بقى الفك التحتاني. ايوه هدول. ايه والله بدي شغل منيح هدول. دكتور بركي هدول ردوا النخر وخربوا الفوقانية. لا لا ما بيخربوا، انت داريهم وهن ما بيخربوا. يا اخي انا بداريهم بس بلكة يعني ردوا خربوا. إيه انا بقول لك شو تعمل. أيه. شايفوا هذا الجسر الجواني؟ لا تاكل عليه من هون لساعتين مثل ما قلت لك. تمام. ها. ايه. يسلم هالديات يا حكيم، انا فضلك علي ما حانساك كل عمري، طالما اسناني ماكنين ومكن يعني بكره بس اشتغل رح اجيب لك هديه، هديه ماكنه كثير كثير، رح اجيب لك علبتين كبير كبار معجون اسنان، بجيب لك اياهم. انا ما بدي منك شيء، بدي اياك تروح تنبسط وتفرح وتدير بالك على اسنانك. وهلا الله معك، مع السلامة. الله يعطيك العافية، ان شاء الله بيسلموا يا دكتور، بيسلموا الايدين. دكتور، ذكرتك انه هلا هدول الاسنان اللي ركبت لي اياهم جديد، بعد ساعتين بقدر اقرا عليهم بوظه؟ ايه طبعا بقدر، لانه اللهم عافينا انا عندي هون بخويش براسي، لما بيلمع على ضرسي هيك بيلمعوا اسناني، بيطلع الضوء من هون لهون. هلا فيني اكل بوظه؟ ايه طبعا فيك تاكل بوظه. ما بيلمعوا؟ لا. الله يعطيك العافية. اهلا وسهلا. لك وين بدك تروحي يعني؟ وين بدك تطيري؟ إيه والله بلقطك من اخر الارض سمعك، من ريحتك بعرفك وين انت. وينك يا قمر يا بدر؟ ليكي شو، ليكي شو جبت لك. هاي. لسه في هدول هرهرة الورد هيك هيك كمالتها كانوا بجيبتي لكم. بدي اقول لك انت دون كل الناس والعالم، ما بعرف ليش سبحان الله هيك كهربتيني كهربي، كهربتي يا اختي، انا هيك كهربتيني. انت فيك شيء لحتى لاحقني من مطرح لمطرح؟ إيه طبعا انا اللي في شيء، لكن اذا ما كان انا فيني شيء مين بده يكون في شيء؟ إيه بعد هيك لشوف. لا لحظة لحظة، وقفي مشان الله بس، وقفي خليني بس اقول لك هالبيتين الشعر انا كتبتهم خص نص هيك كثير كثير ظراف. ولقد ذكرتك والمراوح تقطر من يدي، وبيض الهندي والسندي والألمي، ووددت تكسير السيوف لأن بلغ سقرك بس. شو أجدب أنت؟ ولي والله جنة ايه أجدب أنا. لك قلت لك كل شيء رح يزبط على التمام التمام. هي اسناني يتزبطوا صاروا مثل اللولو، بقي لهم شوي بيمشوا حالهم. وشغل هلا صار في الشغل، وحب لقينا. لك يقبرني الحلو، شو بدي اكثر من هيك؟ صفى هلا بس شو ندور على شغل. ايه مو مشكلة، هاي شغل وترجع لي نور حبيبة قلبي. نور، ايه لازم ترجع نور. بس عمر ليش ما عم يمرق؟ يعني لا بات عنا ولا بات عند هدنكي، وين يعني بده يكون؟ ها ما بعرف. ايوه ايوه يا صالح، ايوه هلا بفوت على البيت وبخبرها لمنى شو صار مع عمر مشان تنجلط. هلا انت بدك تخبرها؟ ايه انا ليش مين؟ بخبرها برجيها اسناني كمان. مين مين؟ شوفي كيف صف لي اياه مثل اللولو، زبط لي هون كله. مبروكين ان شاء الله. الله يبارك فيك. بقي عندي جلسة وحدة بيزبط لي التحتانيات بدون تنظيف، بس قال بخلص كله. ماشي الحال ماشي الحال. شو بكي ليش ما هيك فرحانة؟ ما بعرف، قلبي قابضني على عمر. دقيت له على موبايله طلع خارج التغطية. اتصلت بأمل سألتها عنه، قال طلع من الصبح راح على شغله. أمل هي أمه الثانية؟ لكن أمه الثالثة. يا لطيف يا منى، أنا هدول الجماعة ما حبيتهم أول ما شفتهم، ما حبيتهم هيك، نقزني قلبي منهم أول ما شفتهم. يا أختي عم يكذبوا علينا، هدول عم يكذبوا علينا. أكثر شيء خايف منه إنه يطلعوا كمان مو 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 أهله، مو أهله لعمر. أنت ما بتعرفي ليش هيك أنا عم أحكي، ما بتعرفي. ليش أنت هيك عم تحكي؟ أنا ما كنت راح أحكي شيء، بس اسمنا الشغلة وصلت لهون وعم يكذبوا علينا، لازم تعرفي كل شيء وأقول لك على كل شيء. شو لازم أعرف؟ لازم تعرفي كيف عم يعاملوني. لك ولا كأني أبوه أنا، ولا هي المنظومة لما رحت لعندها الصبح اخضر وشها واحمر واصفر، اطلعت فيني هيك قالت لي ليش عمر ما نام عندكم اليوم؟ لك انت شو عم تحكي؟ مثل ما عم اقول لك، هذا اللي صار بالحرف الواحد. شو عم تعملي؟ يا عيب الشوم، يا عيب الشوم عليك يا منى، يا عيب الشوم عليكي، ما صدقتيني، ما بدك تسأليها، اسأليها لشوف، اسأليها خليها تقول لك الحقيقة. الو مرحبا سندرا، عمر نام عندكم امبارح ولا لا؟ روحي اسألي أهلك. لك نام عندكم امبارح ولا لا؟ لك سندرا، لك شو بكي؟ ليش هيك عم تتلكلكي؟ شفتي كلهم هيك بتلكلكوا، كلهم كلهم، خصوصا هي الصغيرة القردة عندهم سندرا. لك شو بك منى؟ شو صار لك؟ شو صار؟ تعي تعي فوتي تصبحي، تعي تعي. خليك لو سمحت، ممنوع الدخول. ليش ممنوع الدخول عمي؟ ليش ممنوع الدخول؟ يا مرتي هي. اخ يا منى اخ، والله كان لازم ما اخلي هدول العالم يدخلوا بحياتنا بنوب. شو عملت انا؟ هي ما استفدنا شيء بنوب. هي عمر ما عرفاني وين اراضي، وانتي انتي بكلمتين لا لحشوكي بالمستشفى. والله يمكن كمان هن ورا خطف نور اكيد. ما كان عمي هدول تبع الفيلات والسيارات والمستشفيات ايه والجرافيتات. بس ولا يهمك انا معك والله، ولو على دمي لا تخافي انا معك. انا برجيكم. شو يا عماد؟ على اساس مستشفى ودكتور وسيارات وعين الله عليك، شو هاد؟ المرأة عم تدوب بين ايدينا مثل الشمعة ونحن واقفين عم نتفرج عليها. اطمن ابو عمرو، الحمد لله عين الله عليها ما فيها شيء، شوي تعب وبس ترتاح بروحه. إذا بدها شيء قل لي، ها أنا وحياة عينك إذا بدها كله بعطيها إياها، إذا بدها دم خذوا مني هون، غزوني هون ومن هون خذوا. مرحبا. أهلين. شو عماد طمني؟ ما في شيء ماما، شوية تعب وإرهاق وقلة أكل. شو إرهاق أكل تعب قلة أكل؟ يا سلامة خيركم عمي، نحن عنا أكل بكفي وزيادة. عفوا عمو ما كان قصدي. قصدك ولا ما قصدك؟ والله هذا الكلام ما بيصير بنوب. الله وكيلكم انا عم صلح اسناني كل مده ومده قد ما عم باكل عليهم، اهتروا قد ما عم اكل عليهم. سلامة خيركم ابو عمرو. هيفاء غلطت وبتعتذر. انت تفضل معي لحتى تشرب لك كاسة عصير وتروق، لانه انت كمان تعبت. شرف ابو عمرو. ايه والله يا حكيم انا فرطت تعبان، بس بدي هيك كاسة ليمون مع بردقان مع معلقة عسل، هي بتفيدني كثير وبتمشي. مسكين. بعرف ليش هيك عم يصير، لأنه الله عم يجازيني على اللي عملته. أخي مشروب وحشيش وهيروين هكذا كله سامحني عليه، بس إني أحب على منى. منى اللي ما قدمت لي إلا كل شيء ظريف، وعاشت معي على الحلوة والمرة، وتحملتني هالعمر كله. لا، هي غلطة ما بتمرق هيك بنوب يا صالح. هي ليك منى مريضة بنفس المستشفى اللي فيه حبيبة القلب عم تشتغل هون. وأنا يا أخي لازم أختار، يا إما بضحي بهديك يا بلحق قلبي وبخسر علي. لا لا شو اسمها هذا منى. لا سامحيني منى، مشان الله سامحيني. وعد وعد إذا مرقت هيك مثل الملاك هيك قدام عيوني ما راح أطلع فيها، وراح هيك أدعس على قلبي وامعس ومعس. ومن هون هيك وما راح أدور غير على شغلي وبيتي وبس. بس شو بدي أشتغل يعني؟ أكيد شغلي هيك محرزة ومقدرة محترمة، وطالع مصاري وبصرف على البيت، بصرف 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 هيك على قفا مين شيء دغري شراوي غروي. بس مو لحتى يجي عمر يقلنا شو بدنا نشتغل، والله ما بعرف. يلا مستنى مستنى. أهلين عمو. شو فقت ولا في شيء؟ سألت عني؟ لا لساتها نايمة. أنا عم أقول نخليها نايمة لأنه كل ما نامت أكثر كل ما كانت مرتاحة. ايه معك حق عمو، معك حق، ليش لا؟ انتو الظاهر يعني الدكتورة ورثة بعيلتكم، دورتوها ورثة، هيك بتفقسوا تفقيس فيها، يعني بلا حسيدة الولد بيكون عم يدب على أربعته ويصير دكتور عندكم. لا عمو أنا مو مشان هيك، بس أكيد هي بس تفيق رح تسأل عن عمرو، حرام. ايه عمو بس انت في شغلة فاتتك، يعني مانك منتبهتي لها، انه منى هي مرتي، مرتي أنا وأم أولادي اثنين، اثنينها عمر ونور. نور ما بعرف رفيقتك هي، والله ما بعرف على شو مرافقتك، بتطلعي أكبر مني، يعني لا تؤاخذيني بهالكلمة. انت فاتك شغلة انه أنا لازم فيقها ولازم أنا أطمن عليها. لا لمنى. عمو أنا ما قصدي هيك، بس أنت كنت موجود وقت الدكاترة كلهم قالوا إنه هي كتير تعبانة ولازم ترتاح. ايوه، ومين الدكاترة عيني؟ ابوك واختك، يعني نفس العيلة. وينك؟ انا هذا الكلام ما مشي علي بنوب. اللي اللي بالصفحه كلها. قومي عيبتي، قومي منى، منى قومي، في في قومي في وغسلي وشك يلا مشان تصحي، قومي. يا عمر، عمر. شفتي عم تسأل عن عمر، يعني أنا لازم فيقها معناتها تغسل وشي وتغسل وشها لازم. بدي عمر، جيبوا لي عمر. خلص حبيبتي هلا عمر هلا بيجي ويشوفك وتغسلي وشك وكله ترتاحي. يلا قومي. كمان هي خالي، الله يوفقك. حبيبتي والله ماني نفس، لا بسندك مشان ماني قدراني، الله يخليكي مالي نفس. معلش خالي، اغصبي حالك مشان الدواء، ما بيصير يتاخد على معدة فاضية. وعاملين لي حالكم حبايب وانا اللي صفيان برا، ما لا مع الطمع. اخذوا الولد ولسه بدهم ياخذوا المرة كمان. لك معقول؟ صحيح بني ادم ما بيملي عينه غير التراب، بس وينكم؟ انا ما بدلحش على جنب. هات يا عم سند، هات يا عم، هي منى بعرف ما بتاكل غير كلية لقمة وحدة، لقمة حبيبتي، كلية لقمة. من ايدي، من ايدي تاكل، من ايدي، خدي ها. يا صالح، يا صالح الله يسامحك. بسيطة، ناقصتك انا. بسيطة خالي، معلش لا تهتمي، ما صار شيء. يا ربي يا ربي. ايه بسيطة خالي، لا تنزعجي، ليكني انا معك، انت هون لا تخافي. مرحبا يا جماعة. أهلين. مرحبا عمو. طمنينا خالة، كيفك اليوم؟ الحمد لله حبيبي، شوية تعب الحمد لله. سلامتك إن شاء الله. الله يسلمك. شو هيفاء، كيف خالي؟ مثل ما قالت لك، تعب وإرهاق وقلة أكل وشوية دلال كمان. وينه عمر؟ غريبة ما خبركم؟ يعني هو طلع من عندي وقال لي إنه رايح لعندكم مشان بده يسافر شي 3 أيام برات الشام، وأنا الحقيقة يعني كنت مشغول شوي فاضطريت أقفل موبايلي، ما عاد تواصلت معه يعني. هلا يعني هو وين سافر؟ قال بحلب، طالع يشوف جماعة مشان الشغل، بس الحقيقة يعني وين بحلب ما بعرف. ايوه قلت لي شغل، قلت لي شغل. طيب شو عرفه انه انا يعني بدي شغل؟ هو ماني قايل له انا؟ ما فهمت عليك عمو كيف؟ لا لا خلص مفهومة مفهومة مفهومة. هي طلعوها بالتلفزيون مرة وبيسموها هي، إذا الله ما كذبني بيسموها التخرطب، التخرطب بيسموها. هي كيف انه بيكون واحد مثلا نايم بمنامه ما عم يشوف شيء مو عرفان يقوله، بفي ثاني يوم انه بيساوي شغله هداك الثاني ما بيعرفها، مو اول واحد، الثاني ما بيعرفها. بيكون هلا مثلا خذ لك عمر، شو هذا اللي صار معه؟ انه عم يدور، ما بيعرف انه عم دور انا على شغل، هو عم يفكر لحاله، ما بيعرف انه انا بعرف، هو ما بيعرف بنوب. هي بسموها التخرطب، هيك بسموها هيك. هو ما قال لك انه عم دور على شغل، شو الشغل اللي عم تدور عليه؟ انه ظريف مثلا، مرتب، بيلبق لي؟ لا والله يا عمو، بس يعني هو يعني بس قال لي انه مسافر. ما قال لك عليها. خير ان شاء الله، خير ان شاء الله. هو على كل هذا كله اللي حكوا عنه بالتخرطب، التخرطب هذا اللي بده يطول. قال لك شيء بده يطول؟ لا لا، شغلة يعني يومين ثلاثة بس. زيد عن جد عم تحكي؟ ولو يا خالي معقول كون عم كذب عليكي؟ يعني إذا بكون عم كذب عليكي طب معقول كذب على ماما؟ بعدين الحقيقة إنه أنا كنت قلقت يعني. لكان ليش قافل موبايله؟ هو نسيان موبايله عندي بالبيت، وأنا ما كنت عرفان يعني. خلاص من آلات الشغل بايك لا تهلك هم. هلا أنا بروح مع هذا، بروح على البيت لعنده، بجيب الموبايل تبع عمر وبنحكي منه فيه، ما بدنا نحمله مخابرة هو. لا لا عمو ما فهمت علي، عمر نسيان موبايله عندي بالبيت. قصدك؟ لك أخي أنا فهمان عليك، ليش نحن بدنا موبايله لغير واحد تاني؟ بدنا موبايله إله مشان نحكي معه منه، نحن ما لنا بعزة حدا عمي. اجت، قصدي ولي اجت، شو بدي اعمل هلا؟ شو بدي اعمل يا صالح؟ ما خلص انت تحسمها القصة، اعطيت وعد، ووعد الدين حر ما بيصير. شوفي يا بنت الاوادم، صحيح انت يعني دونا عن كل العالم اعطيتك قلبي، وبس ظاهر انه ما في نصيب نستمر سوا، مشان هيك يعني لا عاد في ورود، وخلي نحن قصتنا توقف عند هذا الحد. لا بقى شعر ولا بقى ورود ولا شيء، وانتي ما تنقهري، حطي رجليك ببطيخه باردة، قصدي حطي عصره ليمونه على جرحك ونسيني. اذا ما رحت من هون رح لم عليك المشفى. ها؟ حقك، لا حقك، حقك شو ما عملتي هذا حقك، مو انا وعدتك وغدرت فيكي، حقك شو ما بدك تساوي. بس يا اختي يمكن القدر ضد انه نجتمع، شو انا بدي اشتغل ضد القدر؟ حاشا وكلا، شو هالحكي هذا؟ ايوه برافو عليك ابو الصلح، ابدا يا هيك رجال يا بلا، هذا الصح. كأنه هيك عبء نزل عن ظهري، هيك صرت حر هلا مثل الطير الحر، هلا امشي الحياة بدون طريق، وحيدا كما كنت، وحيدا محطم الازهار. هلا بتوصلن وبتعمل لي فتلة، ها؟ سوينا فتلة. توصلني على جبل قاسيون للاخير، طالعين لفوق اخر شيء. امرك استاذ. امرك استاذ. ولا قال لك ولا جبل قاسيون، هلا بيكون كثير في هوا هنيك. هوا هوا، مو الهوا، الهوا الزنطاري يعني. والله كأنه سواقة عمر أحسن من سواقة آخر. يا منى ما كان تتذكر يسأل الله وقت كان نطلع على طالعنا بالسيارة هيك ويطير فينا هيك على بساط الريح، نسيم مريح. عمو؟ قررت شو بدك تشتغل؟ قصدي يعني هيك فكرت بالقصة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. عمو هلا وقت الشغل وما شغل؟ شو هالحكي هذا؟ ما هيك شايف الأخت منى شو صاير فيها؟ قال شغل قال، وهذا ما عاد يعرف يسوق كمان. غلط انت، كل حياتك غلط انت. ان شاء الله فكرة انه راح اتركها بين ايديكي انت ومشان انت تعطيني فيها الطعمية والشربية. قال لا عيني غلطانة، انا بدي اعتني فيها ليلا نهارا، سنة ورا سنة، سنة عن سنة، يوم بيوم بدي اعتني فيها لحالي، يوم بيوم، يوم بيوم رح حبك على دوم دوم الدوم. اخي الغي لي المشوار نهائيا، ما بدي لا مشوار، رجعنا على البيت دغري، نزلنا على البيت. امرك استاذ. امرك استاذ. عملك عملك في درجة تركيا لا تسلك عندك. عملك هون في درجة، عملك انزلي، عملك عملك عملك. سما روح انت، انا بس بدي اياك بحكي معك. روح وينك؟ هلا لا تجيبي قدامها سيرة نور ولا عمر، ها بتنتكس مرة ثانية بعدين. طيب خلص. تعي تعي تعي. قلبك معلوم وانا عيني طارم. عمر؟ يخرب بيتك على الصوت مثل زمور الإطفائية. كيفك؟ على السلامة. عمر لك أهلين حبيبي. هيك يعني شغلت بالي عليك؟ معلش امي غصب شو نساوي؟ بس انا محضر لك اخبار كثير حلوة، هلا بقول لك اياها، بس لسلم على بابا. شو بابا ما اشتقت لي؟ لك ما اشتقت لك، شو عم بعمل انا هون؟ بشتاق لك، بشتاق لك. كيفك؟ بشتاق لك كثير. ليك عمر، اللي اوله شرط اخره مع السلامة. ها انا شغل بالمحافظات الثانية ما بشتغل، بشتغل هون انا قريب من بيتنا. ايوه تكرم عينك، بس انت يعني ناوي تشتغل؟ لكن عود عود لاحكي لك شو عم فكر. عود. طيب يا جماعة انا عندي مشوار ضروري لازم امشي. استنى لا تروح، بدنا نحكي بعدين، هلا جايين اهلك. لك اتركه اتركه خليه يروح، عنده شغل. روح روح عمي، روح لقوة رزقك، روح روح. ليك عمر لازم نحكي بالشغل هلا، ما عاد في وقت بنوم. ايه بابا هلا بنحكي، بس رح احكي مع زيد كلمتين و دفر وروح. شوف يا عمر الله يرضى عليك، انا هي كل القصص تنهي لي اياها، وخاصة نص قصة الشغل. اخي انا ما بقدر اقعد بلا شيء، انا بضوج. بدك تنهي لي قصة الشغل تمام، لانه احيانا مشان ما افكر شغلات مو منيحة، ها والله ببهدلكم انا. ماشي بابا ماشي، بس يعني اذا سمحت لي اعطيني كم يوم بس لحتى ارتب لك كل هالقصص هي. لشو كم يوم اخي؟ لشو كم يوم؟ دق المي وهي حامية دغري. لك يا صالح مشان الله روق عليه شوي، صرنا نص ساعة قاعدين ما عرفنا نحكي معه ولا كلمة مثل العالم والناس. يلا يلا. هاي ملوخية ورز، حطيت لك الخبزات هون تحت. يسلموا ايديك. بدك شيء ثاني؟ لا يسلموا، نتعشى انا ورفقاتي مع بعض، كل واحد يجيب شغله. شو هاي؟ شو هي العصاية؟ هي عدة الشغل هي. هاتها لهون. لا ما حاعطيك اياها. مشان الله لا تاخذها صالح، مشاني. فلتي هيك ومشاني كمان، انت ما تدخلي بشغلي. بعدين انا بتدخل بشغلك شيء؟ ما بتدخل بشغلك بنوب. بعدين افترضي انا شفت حرامي، كيف بدي لحقه وامسكه والعن افطاس افطاسه؟ كيف بدي ربي فيه كل الحرامية؟ مو بهي مثل هي. فهمنا. وليش هيك عامل ببنطلونك؟ ايه بصير اسرع هيك، بركض اسرع. ابقى اعمله هيك بس توصل على الشغل، عيب تمشي بهالمنظر بالحاره، طالع مثل ناطور البساتين. انت هيك، انت كل عمرك هيك، دائما بتكسري بمقاديفي، دائما كل وقت بتكسري بمقاديفي، بتوقفي بنص وش طريق مستقبلي، انت كل وقت هيك. بعدين انا صرت خير، صرت خير، انا ماني ناطور درا، بعدي هيك لشوف. الله معك. وينك هنا؟ اذا حكى عمرو بده اياني يتصل فيني على الشركة. حسبي الله.